راح نحكي عن 3 مواضيع. راح نحكي طبعا في الأسبوع الماضي تحدثنا عن السعال والنزلة الصدرية، يعني النزلة الشعابية، لكن صار في خلل ولم تسجل على اليوتيوب، ولذلك بدنا نعيدها مرة ثانية بشكل سريع نظرا لأهمية هاي النزلة الصدرية. بنحكيها بشكل سريع لأنه صار في خلل فني ولم تسجل على اليوتيوب مشان تنقل على اليوتيوب. إذن السعال والنزلة الصدرية أو السعال والنزلة الشعابية الحادة. شو هي النزلة الشعابية أو النزلة الصدرية؟ طبعا بهالحالة هاي بصير في عند الإنسان ضيق نفس مسموع، وهو عم بتنفس بصير عنده ضيق نفس مسموع، لكن رح نحكي بشكل مختصر لأنه رح نتحدث بعديها عن البرغل ورح نتحدث بعديها عن القمح، وكل فائدة كل شغلة من هدول التنتين. بس هلا بدنا نعيد علاج السعال والنزلة الصدرية أو النزلة الشعابية الحادة. شو تعريف النزلة الشعابية الحادة؟ تعريفها هي التهاب الغشاء المخاطي المبطن للقصبات الهوائية، وقد يكون الالتهاب إما حادا أو مزمنا، وهي كثيرة الحدوث عند متوسطي العمر والمتقدمين في السن، وأكثر ما تظهر هاي النزلة الصدرية أكثر ما تظهر في فصل الشتاء، وخاصة أثناء تقلب الطقس. أعراض النزلة الصدرية أو النزلة الشعابية أعراضها تبدأ ببرد عادي، يبدأ المريض بحس في برد عادي، بعدين يعقب هذا البرد قشعريرة، بصير يحس في قشعريرة وآلام في الأطراف وفقدان في الشهية للطعام، ما بعود في شهية للطعام، ويزداد عطشه وترتفع درجة حرارته، بصير يحس بدوخة ويحس أيضا بصداع، وأيضا يشعر بألم داخل عظام الصدر، يشعر بألم داخل عظام الصدر. وفي أول مراحل المرض أول مراحله يكون هناك سعال جاف بدون إفرازات تقريبا، وبعد 2 أو 3 أيام يصير السعال أكثر سهولة ويزداد الإفراز بالتدريج، ويكون للتنفس صوت مسموع. هاي هي النزلة الشعابية الحادة أو النزلة الصدرية. والآن سوف نتحدث عن السعال والنزلة الشعابية أو النزلة الصدرية الحادة. فعلاج السعال والنزلة الصدرية أو النزلة الشعابية يحضر 50 غرام سينمكي زائد 20 غرام شمرة زائد 20 غرام يانسون زائد 15 غرام كزبرة زائد 15 غرام بذر كتان زائد 60 غرام سكر نبات. في الأسبوع اللي فات عند الحديث عن هاي المقادير صار في خطأ، بدل من 60 آخر شيء 60 غرام سينمكي، الصحيح هو 60 غرام سكر نبات. إذن علاج النزلة الصدرية السعال والنزلة الصدرية أو النزلة الشعابية يحضر 50 غرام سينمكي، 20 غرام شمرة، 20 غرام يانسون، 15 غرام كزبرة، 15 غرام بذر كتان، 60 غرام سكر نبات. تمزج هذه المقادير مع بعضها وتغلى على 4 لترات ماء. تمزج هذه المقادير مع بعضها وتغلى على 4 لتر ماء حتى يبقى لترين، يعني على 16 كاسة مي كبيرة حتى يبقى 8 أكواب كبار، حيث يؤخذ من هذا الشراب كوب على الريق، ولا يكون الأكل إلا بعد 4 ساعات. إذن حكينا عن المزيج الأول أو الشراب الأول. هلأ بدنا نعمل شراب ثاني أو مزيج ثاني. المزيج الثاني 100 غرام يانسون، 100 غرام بذر كتان، 50 غرام كزبرة. إذن المزيج الثاني 100 غرام يانسون، 100 غرام بذر كتان، 50 غرام كزبرة، أيضا تمزج مع بعضها بشكل جيد وتشكل عنا مزيج ثاني. ويكون هذا طريقة استعماله
يغلى مقدار كاسة مي كبيرة وربع تقريبا على النار حتى الغليان. بس غلت بنضيف ملعقتين من هذا المزيج اللي هو يانسون وبزر كتان وكزبرة. بنضيف مقدار ملعقتين طعام، نتركها نغلي تغلي شي 4-5 دقايق، ثم تطفأ النار. ويوزع هذا المزيج اللي عمل عند الصباح على 3 مرات باليوم، مقدار كاسة صغيرة بعد الأكل بساعة. وهكذا يكون العلاج، يعني يوم يؤخذ من المزيج الأول، وفي اليوم الثاني يؤخذ من الشراب الثاني المزيج الثاني. تكرر هذه العملية حتى الانتهاء من شرب المستحضرين. هاي الوصفة هي الوصفة القوية ورائعة جدا في علاج السعال والنزلة الصدرية أو السعال والشعب الهوائي أو السعال والنزلة الشعبية الحادة. هاي تعالجها بشكل قطعي ورائعة جدا هاي. أما الآن رح نتحدث عن مادة غذائية موجودة في كل بيت، أو موجودة ومعروفة عند الكبير والصغير ومعروف عند عامة الناس، اللي هي البرغل. البرغل طبعا يصنع من البرغل مآكل عديدة، يعني عدة أكلات بنسويها من البرغل. شوف، أما من القمح بس أكثر ما بنسوي الخبز، لأنه البرغل هو أساسا من القمح. إذن البرغل يصنع من البرغل مآكل عديدة ومتنوعة، وتضاف إليه أغذية أخرى. منضيف للبرغل كمان أغذية أخرى كالخضار واللحوم والبقول. كيف يصنع البرغل؟ يصنع البرغل أساسا من القمح الكامل، قمح كامل مع قشره. أول شيء بنسلق القمح، بنسلق بشكل جيد، ثم يجفف بأشعة الشمس، ثم يطحن بمطحنة خاصة تحول القمح إلى برغل. إذا ننتبه إيش هو البرغل. يصنع البرغل من القمح، هو أساسا قمح كامل، يعني حبة القمح مع القشرة تبعتها. يصنع البرغل من القمح بأن بنسلق بالمي بشكل جيد، ثم بنشيله من المي، ثم يجفف بأشعة الشمس، ثم يطحن بمطحنة خاصة تحول القمح إلى برغل من نوعين. البرغل إما بكون ناعم وإما بكون خشن، يعني بيطلع منه برغل إما ناعم في مطحنة خاصة له، إما بتطلع برغل ناعم أو برغل خشن. كل واحدة منن له طرق خاصة في الطهي والاستعمال. يعني كل واحد له، إما الناعم له طريقة خاصة في الطهي، وفي الخشن له طريقة خاصة في الطهي. أما يحتوي البرغل على الفيتامين ألف، على الفيتامين بي، على الفيتامين دال، على الفيتامين واو أيضا. فالبرغل يحتوي على جميع خصائص القمح وقشوره. يعني لذة البرغل بيحتوي على إيش؟ على خصائص القمح، وبنفس الوقت على قشر القمح. فهو سهل الهضم. بالنسبة للبرغل سهل الهضم. في ناس بيقولوا اللي معدته ضعيفة ما بتحمل، فعلا اللي معدته ضعيفة بتعبوا البرغل. خليني أكمل حديثي. فهو سهل الهضم لأنه يطبخ مرتين، المرة الأولى بنسلق والثاني عند التحضير. ولذلك البرغل سهل الهضم لأنه بنطبخ مرتين. أول شيء بنسلق بالماء، بعدين يجفف تحت الشمس، بعدين بنطحن بمطحنة خشنة، وبعدين أثناء الطهي فيه كمان طبخة ثانية. ولذلك بكون سهل الهضم. فهو يعني إذا بنيجي لفوائد الرز وفوائد القمح، بنلاقي إنه فوائد القمح أخير بالنسبة للإنسان، أفضل من الرز. الرز ممتاز ما في شك، لكن فوائد البرغل أخير من الرز وأغنى منه بكثير من المواد والفيتامينات. القمح له فوائد أكثر من الرز. في مثل بيقولوه بشكل عام: العز للرز والبرغل شنق حاله. بالمناسبات بحطوه هو الأوجه الرز وكذا، بس إيش هو الفائدة الحقيقة؟ البرغل أكثر من الرز. والبرغل فيه ميزة ما بيسبب السمنة على عكس الرز. البرغل لا يسبب السمنة، كما أنه يهضم جيدا إذا كانت المعدة قوية. طيب اللي معدته ضعيفة، هلأ بحكي وصفة لعلاج المعدة الضعيفة. بإذن الله ينتهي موضوع
ضعف المعدة. هلا بحكي وصفة تعالج ضعف المعدة وينتهي، ما بعود فيه الواحد. طبعا إذا كان في ضعف معدة بتكون سبب لكثير من الأمراض. أما الذين يشكون من ضعف المعدة، هلا بحكي وصفة من شان تقوى المعدة وبيستطيعوا يتحملوه للبرغل، ما بعود في مشكلة، لأنه البرغل اللي بياكلوا عنده معدة ضعيفة بتعبوا فعلا. لكن اللي معدته ضعيفة إذا أكل من البرغل قليل ما بيأثر عليه. وهي الوصفة اللي بدي أحكيها هلا تعالج ضعف المعدة. لما نقول بإذن الله تعالج يعني تعالج، ما في نقاش بعديها. وبنفس الوقت تعالج الزنطارية. شوفوا الوصفة هاي اللي بدي أحكيها هلا، تعالج ضعف المعدة وتعالج بإذن الله الزنطارية. شو هي الوصفة؟ هي عبارة عن 10 غرامات قرنفل، 12 غرام قرفة، 10 غرامات زنجبيل. إذن الوصفة التي تعالج ضعف المعدة وأيضا تعالج الزنطارية: 10 غرامات قرنفل، 12 غرام قرفة، 10 غرامات زنجبيل. بنطحنوا بتنخلوا بنخلطوا مع بعض، ومنجيب مقدار 200 غرام زبيب أسود. منجيب مقدار 200 غرام زبيب أسود، مندق الزبيب الأسود حتى يصير ناعم مع البذر تبعه، ثم بنمزجه مع الزنجبيل والقرفة والقرنفل. شوفوا الزنجبيل 10 غرامات، القرنفل 10 غرامات، القرفة 12 غرام، وبنمزجه مع 200 غرام زبيب أسود. بنمزجه بشكل جيد، ويؤخذ من هذا المزيج كل يوم صباحا مقدار ملعقة طعام على الريق لمدة 12 يوم. هاي الوصفة تعالج ضعف المعدة عند أي إنسان. تعالج ضعف المعدة. ما قلنا تعالج ضعف المعدة معناته بدها تعالج القرحة، قرحة المعدة أو قرحة الاثنى عشر أو تحسس المعدة. لا، تعالج ضعف المعدة، بتصير المعدة أكثر عند قوة في هضم الطعام. رايحين طالما تحدثنا عن البرغل، رايحين نتحدث أيضا عن القمح اللي هو أساس البرغل، لأن البرغل أساسا من القمح. وحكينا أنه بنسلق القمح، بس بنسلق كامل، هو القشر تبعه، بس انسلق بنشال من المي وبنحط تحت الشمس بتجفف، وله مطاحن خاصة، فبصير البرغل منه الخشن ومنه الناعم. أما هلأ رايحين نتحدث عن القمح. طبعا القمح يعتبر من أقدم ما عرفه الإنسان من الغذاء. يعني أول ما عرف الإنسان تقريبا عرف القمح، القمح لا غنى عنه. فهو يحتوي القمح على مواد البوتاسيوم، ويحتوي أيضا على الصوديوم، ويحتوي أيضا على المغنيسيوم، ويحتوي أيضا الفوسفور، ويحتوي على الحديد، ويحتوي على الكالسيوم والسيليكون أيضا. إضافة إلى أنه القمح ونخالة القمح، خاصة خالة القمح اللي بسموها الردة، تحتوي من فيتامين B1 حتى فيتامين B12. إضافة إلى أنه فيها بوتاسيوم القمح، والصوديوم والمغنيسيوم والفوسفور اللي بغذي الجملة العصبية، والحديد والكالسيوم. وطبعا تحتوي نخالة القمح أيضا على فيتامينات مثل ما قلنا. وبناء على ما تقدم من حديث، فإن الخبز الأسمر الحاوي على نخالة طبعا يعتبر هو المغذي الحقيقي والأنفع، لأن الخبز الأبيض منظر جميل لكن بدون فائدة. تقريبا الخبز الأبيض يفقد جميع المواد الغذائية من الفيتامينات والمعادن التي تغذي الجسم، والتي تهب الدم القوة والحيوية والأكسجين والكالسيوم. وأيضا الخبز الأسمر له دور كبير في بناء عظام الإنسان ويقوي الأسنان، وأيضا السيليكون يقوي الشعر ويزيد للشعر لمعانا، وفيه اليود ومفيد أيضا لعمل الغدة الدرقية، ويضفي على أكله السكينة والهدوء. اللي بأكل الخبز الأسمر بحس إنه جسمه مرتاح. طبعا يستفاد من مغلي خالي كمهدئ ضد السعال والزكام الخفيف والحميات. إذا غلينا مقدار قبضة يد من نخالة القمح في لتر من الماء،
ويستفاد أيضا من مغلي خالي في حالات تقرحات المعدة. وأيضا يستعمل إنخالة القمح في علاج الروماتيزم، وبدخل في علاجات حمامات الصدف. وبتكون الطريقة في علاج الروماتيزم: يوضع كيلو من إنخالة القمح في 5 لترات من الماء، وتغلى لمدة نصف ساعة، ثم يضاف إلى ماء البانيو، ويتم الاسترخاء فيه حوالي 15 دقائق. أما دقيق القمح أيضا يستخدم كعلاج لتهيجات الجلد الملتهب والردات. أيضا إذا كان في ردات على بالجلد، يعمل عجينة من القمح، دقيق القمح والزيت. حتى بدخل في علاج أيضا انقراص الفقرات، وبدخل حتى في علاجات الدسك، وحتى بدخل في علاج آلام العمود الفقري. ممكن نجيب عجينة خبز مثلا، ونحطها بالفرن تستوي نصف، حتى تنضج نصف استواء. منطلعها من الفرن، مندهن على وجهها زيت زيتون، ومن جهة زيت الزيتون وهي سخنة شوي نضعها على مكان الألم بين الفقرات إذا كان في دسك أو انقراص، وتترك من المساء حتى الصباح. وفي الصباح ترفع العجينة. يعمل بهذا يوميا 3 مرات، يعمل بهذا كل يوم عند المساء وفي الصباح. ترفع العجينة على 3 أيام. هاي الوصفة كثير بتفيد في علاجات الدسك وفي علاج الانقراص وآلام العمود الفقري. وأيضا يوضع منه كمادات فوق الجلد، يربط حتى الصباح لتزول الالتهابات والأورام أيضا، وتخفف من الآلام والأوجاع. نهاية، أن الخبز غذاء ممتاز لا غنى للإنسان عنه، وأول طرق الاستفادة منه هي مضغه، أن الخبز يمضغ بشكل جيد. هون في ميزة إحنا لازم نعرفها، أن الخبز الجاف أسهل هضم من الخبز الطازج. يعني إذا واحد أخذ خبز من الفرن مباشرة سخن، فبكون إذا الخبز برد وكان جاف، يكون مجفف شوي، يعني ناشف شوي، بكون هضمه أسهل. لذا من المستحسن تحميص الخبز بشكل قليل حتى يجف شوي، حتى يسهل هضمه. هلأ ما بعرف إذا في متسع ممكن نحكي، طالما جبنا سيرة القمح وجبنا سيرة البرغل، وقلنا ممكن نحكي عن الرز. هلأ طبعا الرز موجود في كل بيت، وبنفس الوقت يعتبر يعني ما هو غالي كثير إلا هالأيام شوي، إذا في شوية غلا عادي يعني. ويقدم الرز أيضا في جميع المآكل والخضروات على اختلافه. يحتوي الرز الأبيض المقشور على البوتاس، على الصوديوم، على الكالسيوم، على المنغنيز، على الحديد، على الفوسفور، على الكبريت، على اليود. ويحتوي الرز الأحمر على الفيتامين أ والفيتامين ب والفيتامين واو. كما أن يمنع، طبعا لما نقول الرز بالنسبة لمريض السكر ما بصير يأكل رز. ليش؟ لأن الرز غني بالمواد النشوية، وهو يعتبر غذاء جيد للمصابين بارتفاع ضغط الدم. إذا يمنع إعطاء الرز للمصابين بالسكر لأنه غني بالمواد النشوية، وهو يعتبر غذاء جيد للمصابين بارتفاع الضغط. ويفيد مغلي الرز في شفاء إسهالات الأطفال الصيفية. وأيضا يدخل الرز في علاج الالتهابات كمادات بعد طبخه. وأيضا يفيد الرز لتطرية الجلد وتليينه وامتصاص العرق من الجلد. يضاف إليه مسحوق التلك، بودرة التلك، ويصبح مرهما يدهن به الجلد. إذن الرز رائع جدا في البشرة اللي بتكون جافة. الرز بطري الجلد وبلينه ويمتص العرق. وإذا في حال إذا ضفنا له مسحوق التلك، بودرة التلك، ويمكن أن يكون مرهما
يدهن به الجلد. ممكن نتحدث عن مادة غذائية ثانية اللي هو الحمص. طبعا الحمص مكاني مرموقة على الموائد، فهو يؤكل إما أخضر أو مطبوخ، وإما مسلوق، وإما مسحوق، وهو يحتوي على المواد البروتينية المغذية. والحمص الجاف يحتوي على المعادن مثل الكبريت والفوسفور والكلور والبوتاس والكلس والحديد. وأيضا الحمص يستعمل في المآكل الشعبية كالفتة والحمص بالزيت والفلافل، وهو يلين البطن ويدر البول ويزيد في القوة الجنسية عند الرجال. ويصنع من الحمص شغلة معروفة كتير اللي اسمها الإقضامي للتسلية. رح نرجع نكمل حديثنا عن وصفات ثانية بسيطة وموجودة كل الناس بتعرفها، عن شغلات. تحدثنا عن البرغل، تحدثنا عن القمح، تحدثنا عن الحمص، هلا نتحدث عن البندق. البندق هذا معروف غني بالفيتامينات، بالفيتامين ألف، بالفيتامين ب، بالمعادن كالحديد والفوسفور والكلس. طبعا يستفاد من البندق للمصابين بالسل والسكري والرمل والتهابات المسالك البولية. يستعمل كعلاج أيضا لطرد الدود الوحيدة، وذلك بأخذ ملعقة صغيرة من زيت البندق صباح كل يوم لمدة 15 يوم. إذن يفيد أيضا زيت البندق لطرد الدود الوحيدة، وذلك بأخذ ملعقة صغيرة من زيت البندق صباح كل يوم لمدة 15 يوم. وأيضا يعمل منقوع البندق ويؤخذ شرابا أيضا، وذلك في حالات الحمى، إذ يغلى قشر أغصان شجيرات البندق مقدار 25 غرام في لتر من الماء، ويؤخذ منه يوميا تقريبا 3 مرات مقدار فنجان قهوة قبل الأكل بنصف ساعة. وأيضا يستعمل لإدرار البول وأمراض الجلد. يغلى 25 غرام من ورق البندق في لتر من الماء ويشرب منقوعه. وأيضا يفيد في الروماتيزم. تخلط أوراق البندق الجافة وأيضا مع الجوز مع قليل من رماد السيجارة وقليلا من ملح الطعام، ويغلى هذا المزيج في زيت الزيتون حتى يصبح كالمرهم يدلك به الجسم للتخلص من الروماتيزم. أيضا هلا بدنا نحكي عن الجوز كمان. الجوز غني بالفيتامينات، في الفيتامين ألف، في الفيتامين ب. يوصف زيت الجوز للأمراض الجلدية وللمصابين أيضا بالسكري. يعالج به القروح، ويعالج الأمراض الجلدية كالجرب والحكاك. يغلى مقدار، يعني كيف بالنسبة لورق الجوز كيف يعالج الأمراض الجلدية ويعالج كالجرب ويعالج الحكة. يغلى مقدار 50 غرام من ورق الجوز على لتر ماء ويستعمل دهنا، كما يفيد هذا المستحضر في التهاب الأجفان والبثور. وممكن إزالة أيضا مسامير اللحم، مسامير الأقدام، وذلك بدلق قشور الجوز الأخضر منها. وأيضا يستعمل الجوز لإيقاف إفراز الحليب لدى المرضعات عند الفطام. توضع عدة وريقات من الجوز الأخضر فوق ثدي المرضع.
بعيدة لإيقاف إفراز الحليب لدى المرضعات عند الفطام. توضع عدة وريقات من ورق الجوز الأخضر فوق ثدي المرضع. وأيضا يستعمل للسيدات اللواتي يشكون من السيلانات المهبلية. تغلى أوراق الجوز في لتر من الماء وتترك حتى تبرد مدة ربع ساعة، ثم تستعمل حقن مهبلي. وأيضا يستعمل لفتح الشهية. الجوز يستعمل لفتح الشهية إلى الطعام ولتقوية البنى ولتقوية البني والجنس أيضا. إذن هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلأ لفتح الشهية وتقوية الجسم ومقوي أيضا للجنس. 25 غرام من قشور الجوز الخضراء، هاي ننتبه لها. 25 غرام من قشور الجوز الخضراء نضعها في لتر من الماء. يعني ثمرة الجوز القشر الخضراء وهي خضراء، 25 غرام من الجوز الأخضر في لتر من الماء، ويغلى على نار هادئة لمدة نصف ساعة. ثم يضاف إليه قليل من السكر يؤخذ منه قبل كل طعام مقدار فنجان قهوة. هاي الوصفة ما هي سهلة، لفتح الشهية إلى الطعام ولتقوية البنية أيضا ولتقوية الجنس. ويوضع 25 غرام من قشور الجوز الأخضر في لتر من الماء ويغلى على نار هادئة لمدة نصف ساعة. ثم يضاف إليه قليل من السكر يؤخذ منه قبل كل وجبة طعام بنصف ساعة مقدار فنجان قهوة. وممكن أنه نتحدث عن عن الحلبة تحدثنا عنها بالزمانات. ممكن نتحدث عن الخبازي. طبعا الخبازي معروف، الخبازي انه بتتجفى في نفسها اللي بناكلها. تستعمل كمنقوع لبعض الحالات المرضية، كمسكن لآلام الحلق. يعمل منه منقوع حار غرغرة لترطيب الأمعاء وتخفيف آلام البطن. ممكن أن يؤخذ منه حقن شرجية للمصابين بأمراض، أيضا يستعمل للمصابين بأمراض الكلى والمثاني. يؤخذ منقوع الخبازي صباحا لمعالجة القروح والالتهابات الجلدية. منقوع الخبازي صباحا لمعالجة القروح والالتهابات الجلدية. تطبخ أوراقه وتوضع فوق القرح والالتهابات الجلدية، وتربط أيضا بقطعة قماش. وأيضا يستعمل غسولات مهبلية لتلطيف احتقان غشاء المهبل. هون في شغلات كثير من الناس. في سؤال، تفضل. ألو، تفضل. مساء الخير. يا مساء الخير، أهلا وسهلا. كيفك دكتور؟ الحمد لله، الله يسلمك. أنا بالأسبوع الماضي اتصلت فيك بأول برنامج وآخره ما جاوبتني مشان ظهري. شو ماله ظهرك؟ الله يوفقك. وأنا عم بحكي على الجوال عم تخلونا نطول على الخط، يعني حطيت 200 وحدة وما جاوبتوني. يلا هلا بنجاوبك. يلا الله يوفقك، لا تأخذني. ظهري أنا قلت لك معي انزلاق بظهري. كم سنة عمرك أنت؟ أنا عمري 60 سنة وعاملة عملية ديسك. في سكر؟ هلا صار من 2 معي انزلاق بظهري ونازل على اجري وجعني وركي. في سكر، في ضغط معك؟ في معي ضغط. في معك ضغط ونزل على اجر وحده. نزل على اجر وحده، وايام بيجاني الورك، ايام بينقل على ورك اليمين، ايام على ركبتي واصابع اجري هيك بتنمل، ايام جنب الشمال. طيب مكان الالم بتحسي فيه حراره؟ ايه والله بيحرقني سفل ظهري، بس اتعب هيك كتير يحرقني. بس سفل ظهرك كأنه في زيت محروق بتحسي؟ ايه بيحرقني والله. عاد بريح شو ساعة ونص ليكن، يعني بعدين بقوم بشتغل هيك. انا قال لي الدكتور على الرياح والدواء ما بشتغل كثير يعني. طيب الألم بتحسي فيه بظهرك ونازل على اجر وحده؟ ايام بتم بوجع بظهري، ايام بكل ظهري بتيجي اجري، يعني ما في رياحه، ايام وركي هيك بتنقول. طيب انت عم بيجيكي حالات حمى حراره او بروده؟ انا معي التهاب اعصاب قديم. يسخن بدني، يسخن هيك كل بدني وبنحل هيك. مثلا سويتي تحليل للحمى الملطيه مثلا؟
لا والله ليش ما سويتي تحليل حمى مالطية؟ ما حدا طلبها، بس قالوا لي هيك التهاب أعصاب قديم معي يعني. بتحسي في حرارة في برودة بجسمك، بيجيكي حالات حمى يعني؟ إيه لا، بيجيني حرارة هيك من الالتهاب، بيقولوا لي بتعتبر هذا سفل إجري بالليل بكشفن حماوة بسفل إجري يعني. طيب ماشي، أنا يمكن الأسبوع اللي فات أنت اللي اتصلتي قلت لك ممكن تيجي نعطيك الدواء طالما اتصلتي أنت. ما قلت لي هيك، قلت لي هلا بنجاوبك، ما استنيت خلص لا البرنامج. أنت جوابك يعني داخل ببعض، ما بقدر أحكي كلام واحد عليه، لازم تيجي. ايه شوفي هناك في آلام. طب ما في عندك آلام مفاصل بشكل عام؟ لا لا، قديم معي وجع ركب قديم، أنا بروح بيجي. إيه، لأنه عم تربطي أحيانا ألم الورك والركب، وقد احتمال في يكون بداية مثلا حمى مالطية. إيه احتمال يعني احتمال يكون معك حمض البول. ايه يعني هناك آلام المفاصل قد يكون جاي من روماتيزم بتضرب ايه المفاصل، أو ربما تضرب القلب. أحيانا بكون ايه في حمى مالطية بتضرب المفاصل، بتسوي ايه حالات حمى حرارة برودة. وأحيانا إذا كان في حمض البول بيأثر كمان على المفاصل. ايه فأنت ما في هذاك الوجع الخاص إنه في ديسك بالضبط بدنا نحكي فيه، لأنه عم تحكي يعني. عن ظهر. أنا برأيي بدك تيجي لعنا، وهلأ بحكي هيك لمحة عن الأمراض كلها وعلاجاتها. الله يعطيك العافية، بدي اسمعك على الراديو. ايه يعني وين عنوانك انا اللي يدلني عليه؟ ماشي، ممكن عن طريق تحت الهواء اتصلي اللي اتصلت فيه قبل شوي وبيعطيك. اعطاني رقم هو مرة يعني، بس وين العنوان بأي بلد وين؟ هو بدلك على العنوان. اللي ماشي. ما بعرف اسألي هلا بجرمانة بعد هيك. شوي، بعد شوي بعطيه الكرت اتصلي فيه وتكرم. يلا الله يعطيك العافية. ماشي. عادة لما بتحدث عن أمراض عامة وأمراض شائعة. مثلا الدسك معروف، آلام المفاصل معروفة، حمى مالطية كمان بتجيب آلام مفاصل، حمض البول يوريا أسد أو داء النقرس نفس الاسم بجيب آلام مفاصل. فأنا ما مجرد إنه حكت بدي أقول لك خذي هاي، لا، لأنه عم تشكي في حرارة في ظهرها، في آلام ركب، بنزل لإجرة من قدام. يعني الدسك ما بنزل على الإجر من قدام إلا إذا في حال بصير يحس في حرارة، بكون في ضغط على النخاع الشوكي، بصير بهالحالة يفرز مادة سام من النخاع الشوكي، بصير يحس آلام بإجره من قدام أكثر من الدسك بكون الموضوع. فأنا هلأ بدي أحكي عن شغلات إحنا ننتبه لها باستمرار. إما يكون في دسك، مثلا في دسك، المريض بيقول إنه معاي ضغط ومعاي سكر، وخاصة إذا كان كبير بالسن، مثلا وصل 60 فما فوق، 50 فما فوق، بس كان في ضغط أو كان في سكر أو في كبر بالسن وكان في دسك، غلط نيجي نعطيه فورا نقول له خذ هذا علاج الضغط، علاج الدسك. غلط نقول هذا علاج الدسك. فعلاج الدسك سواء في عملية جراحية أو سواء بالأعشاب بصير زي في عملية حبس وضغط على القلب. فلما يكون في ضغط وفي سكر وفي ضعف في القلب وبيشرب شاي كتير والشغلات، بتلاقيه علاج الدسك بيأثر عليه. فإحنا بحذر كل إنسان بسمع بهالوصفات هاي، بس كان في ضغط وفي سكر لازم أول شيء ياخد علاج الضغط، ياخد علاج السكر. مثلا اجتمع الضغط والسكر، بده ياخد عشبة أول شيء زهر الزعرور. عشبة زهر الزعرور طبعا بتقوي عضلة القلب، بتنشط الدورة الدموية، بتخفض الكوليسترول في الدم، بتعالج هيجان الدم. خاف يعني حتى ضخامة القلب المتشكلة عن ارتفاع ضغط الدم بتروح الضخامة في عشبة زهر الزعرور، حتى النظر بتحسن. فأنا نصيحة بهيك حالي، طبعا انت هلأ بالبداية اللي سألتي بدك تسوي كمان تحليل للحمى المالطية وتحليل لحمض البول. طبعا إذا كان في حمض البول في له دواء اللي هو عشبة الأرض شوك الأنجنار، وإذا كان حمى مالطية بدك تاخدي علاج الحمى المالطية اللي هي 200 غرام ميرامية، 100 غرام خروب الشوك، 100 غرام عليق أو توت السياج، وعفوا 50 غرام توت السياج. هذول يعني في علاج خاص بالحمى المالطية. تفضل.
أيوة تفضل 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 يا أخي. ألو سامعني؟ ألو ألو ما في يبدو. إذن بالنسبة إذا في حمى مالطية بدك تعالج، هاي الوصفة اللي بدي أحكيها هلا بتعالج الحمى المالطية وبتعالج الحمى التيفية التفويد يعني. 200 غرام ميرامية، 100 غرام ورق العليق، 100 غرام خروب الشوك، 100 غرام زعتر بري. الحمى المالطية بتجيب آلام ظهر وبتجيب آلام مفاصل وبتجيب حالات حمى يعني حرارة وبرودة أحيانا. الحمى المالطية ممكن توصل المريض لمرحلة خاصة عندما يرتفع، عندما يصير في عنده تسفل مرتفع ممكن يصل لمرحلة الشلل، وممكن الحمى المالطية تنهي للإنسان. هاي الوصفة اللي بحكيها هلأ تعالج الحمى المالطية والتيفية أيضا. 200 غرام ميرامية، 100 غرام ورق العليق أو له اسم تاني توت السياج، 100 غرام خروب الشوك اللي زي الكلية شكلها هيك، غير بذر الخرنوب. بذر الخرنوب قد حبة الفاصولي. خروب الشوك كبير أكبر شوي يعني طولها بيطلع شيء 10-15 سنتي زي الكلية منظرها خروب الشوك أو له اسم تاني الينبوت. و100 غرام زعتر بري. هاي الوصفة تعالج الحمى المالطية. 200 غرام ميرامية، 100 غرام ورق العليق، 100 غرام خروب الشوك الينبوت يعني، 100 غرام زعتر بري. بتنطحن هاي المواد بشكل جيد حتى تصير بودرة، ويؤخذ من هذا المزيج يوميا على 3 مرات باليوم مقدار ملعقة متوسطة قبل الطعام بنصف ساعة، ويمكن أنه يشرب وراء قليل من الماء. هاي الوصفة تعالج الحمى المالطية. هاي بتسوي آلام مفاصل بشكل عام. أما إذا كان مثلا في حمض البول ممكن يسوي آلام مفاصل. وأكثر ما يميز حمض البول الواحد بحس عليه لحمض البول أصبع إجره الكبير الإبهام بيصير يحس فيه حرارة وفيه ألم وبصير لونه بيميل للأزرق. هون بكون في حمض البول، ومع آلام مفاصل يرجح أنه في حمض البول. يعني ألم المفاصل إما من حمض البول، وإما من حمى مالطية، وإما من روماتيزم. في اتصال، تفضل خليه يتصل. ألو. الو السلام عليكم. عليكم السلام، يا هلا اهلا. كيف حال دكتور؟ الحمد لله الله يسلمك. الله يسلمك يبارك فيك دكتور. بس انت حكيت انا عن الفيتامينات وكثير اكثرت اسهبت في حديثك عنها. نحن نسمع من زمان انه الفيتامينات تقتل او تموت في الحراره، هل هذا الحكي صحيح ولا غلط؟ الفيتامينات تموت في الحراره؟ كيف يعني تموت في الحراره؟ يعني تقتل تتلف الحراره تتلفها. لا يا أخي، هلا الخبز الحكي صحيح هذا دائما نحن الناس نسمع منه. لا القمح ما يصير ينطحن ويصير خبز ويكون فيه خالط القمح وبالناد ما مفيد جدا، ما في شك. يعني الفيتامينات تبقى فيه يعني ما تتلف؟ طبعا تبقى فيه الفيتامينات طبعا. وقبل شوي قلت انه اذا كان الخبز مجفف احسن ما يكون طازج. صحيح واسهل للهضم واحسن. ذكرت حضرتك الزنطاريا، نسمع الزنطاريا بس ما نعرف شو هي الزنطاريا؟ الزنطارية هي عبارة من أعراضها إنه المريض بصير زي حالة إسهال خفيفة. أيوة. وكل شوي بصير بده يخرج. والإسهال فيه مادة مخاطية وفيه دم. وبنفس الوقت بصير يحس فيه غازات، وممكن إذا استمرت تسوي له فقر دم. يعني الزنطارية أو الزحار هو عبارة عن كل شوي بده يخرج والمادة سائلة، والبراز فيه مخاط، يعني فيه مخاط وفيه قيح وفيه دم حتى. طيب هذا الحال اذا اجت مثلا كل يعني يعني مره مثلا وعابره وزالت، هل مؤشر مرض هذا ولا لا؟ عفوا اذا مره وزالت لا ما في، خلص معناته ما في شيء. مش تستمر فتره طويله يعني. ما في. اذا ضرب الزنطريه بالواحد بتتم على طول، الا اذا اخذ دواء وتعالج. يا لطيف الله يجينا. فالدكتور بس انا بستقترح عليكم انه الان الاسبوع القادم الاثنين حتكون الساعه الجديده بالتوقيت الشتوي، لو يا ريت خلوها الساعه 3 بالتوقيت الجديد، لانه لو خلوها على التوقيت الجديد الساعه 4 بيجي اذان المغرب وسط الحلقه.
ماشي. هلا على كل ان الاداره سمعت حديثك وهي اللي بتقرر. والله يا اخي خلص اي سمعوا والله حديثك. والله افضل، لانه انت يعني انت بكون في. انت من زمان بتسمع الاذاعه؟ اي نعم طبعا بتابع، نعم. كم سنه لك بتسمعها؟ انا الشيخ زهير ما اعرف. ايوه اليوم صوتك زي شباب، اليوم صوتك الظاهر. لا لا ان شاء الله. الله يسلمك. عم بتطبق وصفات شي ولا ما؟ لا طبعا والله عم بسمع منك يعني كثير والله، وفي لي اسئله فيما بعد يعني. يلا الله يعطيك ما العافيه. بعد هلا ما في سؤال، بس هذا السؤال زمان سالتك يا زواج الزنطاري. ماشي. الزنطارية معروفة لا انه انت حكيت، ما سالتك عنها بس ما جاوبت. بتسوي غازات، يعني من ميزتها بتسوي غازات في البطن، غازات شديدة. الحمد لله بتيجي مرة عابرة بس ما بتستمر فترة طويلة. انت عم تحكي مين انصاب بالزنطارية او الزحار، انت يعني ولا في حدا ثاني؟ لا انا بشوف اللي حكيت عنه بصير، بس مرة عابرة يوم يومين وبنتهي. خلص قايم ماشي. يعني مسألة وصفك للبراز يعني. ماشي. طيب السلام عليكم. شكرا دكتور. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. كل يوم صباحا يغلى مقدار كاستين مي كبار حتى الغليان، ثم تخفض النار، ثم يضاف مقدار حجم الجوزي من عشبة زهر الزعرور، وتترك على نار هادي دقيقتين، ثم تطفأ النار وتترك لتبرد. ويشرب منها على 3 مرات باليوم مقدار كاس صغيرة بعد الأكل بساعة. كل يوم صباحا يعمل مغلي جديد ويؤخذ بنفس الطريقة لمدة 20 يوم. ماشي. هاي أول شيء بالنسبة للضغط والسكر قبل ما تبدي في علاج الدسك، إذا ما كان في حمض بول ولا كان في حمى مالطية. الأخ عم بأشر لي إنه انتهى الوقت، وأنت بالنسبة اللي سألتي قبل شوي وكنت عتباني، ممكن تتصلي في الأخ اللي اتصلت فيه قبل شوي ويعطيك عنواننا، وطالما اتصلت في الإذاعة تكرم عينك نعطيك علاج تقريبا هدية منا إليك. ما بروح الوحدات اللي صرفتيا معانا بلوشي، بل إن شاء الله راح تستفيدي منها. ما راح أقدر أكمل لأنه عم بأشر انتهى الوقت، والله يعطيكم العافية، وإن شاء الله بنلاقيكم في حلقات قادمة بخير. وإن شاء الله كل مرة في حديث إلنا راح تسمعوا شيء جديد، لأنه بين الأساس النظري وبين التطبيق عم بيطلع العلم الصحيح، وما راح نبخل بشكل عام عن كل معلومة جديدة وفيها فائدة بإذن الله.